كريم، ايوه يا بابا. بقول لك ايه، هي الشاشه مالها باهته ومزرقه كده ليه؟ انا شفت مركز حورس صرح العطل ده قبل كده. طب معاك رقمه؟ معايا. ادوني طيب. ماشي. اتصلت على مركز حورس، بعت لهم الصوره، الفني قال لي دي مشكله ليدات. يعني استغربت ازاي ليدات وفي اضاءه والتلفزيون شغال. قال لا، الموديل دوت بكل فتره كده لازم يعمل مشكله عنده في الليدات. حدد معايا ميعاد والتزم بالميعاد وغير لي الليدات، والحمد لله الصوره ما شاء الله. شكرا مهندس محمود، مركز حورس الصيانه، بالتوفيق ان شاء الله.